السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خوتي اخواتاتي كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونهاركم مبروك باش ما كتمنوا ان شاء الله يا ربي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصراحه شحال هادي ما هضرت معكم، شحال هادي ما صورت شي حاجه، كانت عندي شي ظروف وما كانش ما كانش عندي الوقت لا باش نصور ولا شي حاجه. واليوم بصراحه من بعد ما جربت هاد الوصفه اللي غندير معكم اليوم، بعد ما جربتها قلت علاش ما نشاركهاش معكم، وان شاء الله باش كلشي الفائده تعم الجميع وكلشي يستافد، يعني بواحد الحوايج اللي هما بساط واللي هما مهمين ومفيدين بالنسبه للصحه. فانا بغيت نشارك معكم وصفه ديال الكحه اللي كتكون عند الدراري الصغار ولا عند الكبار، او السعال اللي كيقول اللي ما عرفش الكحه يعني كيقولوا لها السعال وديك الذبحه اللي كتكون في الصدر يعني الواحد ملي تيضربوا البرد كيكون فيه الرواح او الزكام وكتكون فيه الكحه والسعال. فهاد الوصفه مجربه، وانا قلت لكم جربتها يلا البارح والحمد لله عطاتني واحد النتيجه زوينه، ودائما تنديرها وكدير الوالده ديالنا حتى هي كانت تديرها لنا ملي كنا صغار. وصفه اللي مجربه قلت علاش ما نقولهاش لكم تعمل فائده للجميع ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا كنحتاجوا في هذه الوصفه هذه، كما كتشوفوا معايا عندي اللفت. هذا اللفت هذا اللي تيكون بيض، هانتوما كما كتشوفوا هذا اللفت الابيض اللي كيكون صغير وتيكون هكا الحبات كبار. انا غنستعمل هذه الكبيره هذه، بغيت نوريكم هذه الحبه هذه الصغيره. غادي نحيدها وغادي ندير هاد اللفته هذه مع السكر سنيده او السكر بودر، وهذا الكاس اللي غنحتاجو باش نديرو فيه هاد الوصفه ديالنا. وكما كتشوفوا معايا دابا انا غادي ندير هاد اللفته هذه في الصباح، غادي نقيها وغادي نخويها ونعمرها بالسكر، وغادي نغطيها ونخليها حتى الليل. يعني في الليل الواحد ملي كيبغي ينعس عاد ياخذ هاد اللفته هذه. كما كتشوفوا معايا غادي نقيها، غادي نحيد ليها هاد القشور ديالها. هاد الوصفه هذه البنات راه مجربه وفعاله بالنسبه للبرد، والله العظيم الا فعاله. انا يعني جربتها، وصفه رائعه بالنسبه للبرد والانسان اللي كيكح اللي فيه السعال او السعلق، يعني كل واحد فينا تيقول لها يعني راه فعاله ووصفه رائعه. صافي بعد ما نقيتها غادي نحيد هذا. انا سبق لي وغسلتها مزيان لحقاش اللفت خصنا منين نغسلو منين نقيوها ما نديروهاش في الماء، لحقاش درناها في الماء كيمشي لها داك الجهد ديالها. صافي دابا من بعد ما نقيتها جبت هذا الكاس، عندي هذا الكاس هذا كبير اللي غيقدر يهز لي هذه اللفته هذه. وكما كتشوفوا معايا غادي نخويها من الوسط، غادي نخويها كلها بحال هكا. وهذاك الشيء اللي كنخويه منها لداخل كنديروه في هذا الكاس باش نستغلوه، ما غاديش نضيعوه، غادي نديروه في هذا الكاس. ومن بعد ما نخوي هذه اللفته غادي نوريكم كيفاش غادي ندير ليها. غادي نرقدها يعني بحال هكا في هاد مع السكر، وغادي نخليها حتى الليل وناخذوها. دابا غادي نكمل هاد اللفته نخويها كلها نخوخها ونرجع معكم. هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا بعد ما خويت هاد اللفته كلها من داخل كما كتشوفوا معايا كنخويها، وهذاك البقايا اللي كنحيد من وسط هاد اللفته كنديرو هنايا في هاد الكاس هذا او هاد الكوب باش ما كنلوحوش، كنستغلو حتى هو. كما كتشوفوا معايا غادي نضيف هنا معلقه ديال السكر سنيده مع هاد البقايا مع هاد الفرات ديال اللفت اللي حيدنا من الوسط. وهذه كنعمروها حتى هي كنحطوها هنا في هاد الكوب هذا، كنعمروها بالسكر. يا ريت البنات اللي كان عندكم هذاك العسل الحر او العسل البلديه يعني تضيفوا العسل. انا ما متوفراش عندي العسل، اما هي بصراحه مع العسل كتكون وصفه فعاله وزوينه بزاف وصحيه. يعني بالنسبه للعسل كما كنعرفوا هي صحيه ماشي بحال السكر. يعني انا غير بغيت نوريكم الطريقه، ما هي حتى مع العسل كتجي زوينه بزاف وصحيه. هانتوما كما كتشوفوا ما كنعمرش اللفته كلها بالسكر، كندير تقريبا 3 ديال المعالق صغار حيت عندي اللفته كبيره، وكنخليها بحال هكا يعني غير النص تقريبا. ومن بعد هي كتطلق الماء،
هذاك اللفت كيطلق الماء وكيولي عامر بالماء. صافي البنات غنخليها بحال هكا كما قلت لكم، غنخليها النهار كامل كترقد بحال هكا. غادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي او السلوفان. صافي بحال هكا كنغطيها البنات بحال هكا، وغادي نخليها حتى الليل، يعني حتى نبغي ننعس، يعني سواء انا ولا يعني الكبار ولا الدراري الصغار ملي تيبغيو ينعسوا كتكون هاد اللفته هادي ارطابت وطلقات الماء، كيولي بحال السيرو، كيولي هذاك الماء ديالها بحال الشكل ديال السيرو، يعني طبيعي ما فيش مواد حافظه. فغادي نخليها بحال هكا كما قلت لكم حتى الليل ملي غنبغي ننعس، ومن بعد كتاخدها. انا من بعد ما كتذوب هذاك السكر وكتطلق الماء غادي نوريكم الشكل ديالها كيفاش داير. دابا غنخليها النهار كله، يعني حتى الليل تقريبا، دابا عندنا الصباح دابا حتى الليل، وغادي نخليها كتطلق ونوريكم الشكل ديالها كيفاش كيولي ان شاء الله. هانتوما خوتي انا رجعت معكم بعد ما خليت هاد اللفته ديالنا كما قلت لكم مع السكر حتى داب هذاك السكر وطلق هذاك اللفته هذاك الماء ديالو. هانتوما نوريكم الشكل ديالو كي داير، كيولي بحال الشكل ديال السيرو. هانتوما شوفوا كيف هذا ولا عامر بهذا السيرو، وهاد اللفته كتولي رطبه. كنخويو هاد اللفت هنايا في هاد الكاس اخر، وهاد السيرو هاد اللفته هادي نقدروا نحتفظوا بها، نقدروا ناكلوها لحقاش حتى هي راه فيها فوائد، لحقاش هي تلقات هذاك الماء ديالها في هاد مع هاد السكر كتولي رطبه. وداك البقايا ديالنا ديال اللفت اللي قطعناهم حتى هما ودرناهم في الكاس، هانتوما خوتي حتى هما كيطلقوا هذاك الماء حتى هو نديرو مع هذا او السيرو. غنخويوه مع هذا الكاس اللي فيه هاد السيرو. نقدروا نتناولوا هاد اللفت هذا لحقاش حتى هو المذاق ديالو زوين، يعني ولا حلو وفيه فوائد حتى هو، يعني مزيان ما نرميوهش. وهانتوما خوتي كي كيجي هاد السيرو هذا، يعني كيجي سيرو ما فيش مواد حافظه، ما فيش شي مواد اللي هي خايبه بالنسبه للجسم، لا بالنسبه للكبار ولا الصغار. نقدروا نتناولوه يعني في الليل قبل ما ننعسوا. وهاد الدواء هذا بتجربه فعال يعني ومزيان بزاف للكحه او للسعله وداك الذبحه اللي كتكون عندنا في الصدر، زوين بزاف خاصه في هاد الاجواء ديال البرد. ان شاء الله تجربوه. وبالنسبه للدراري الصغار حتى هو راه فعال، يعني ديروه لوليداتكم. وهذا اللفت الا ما بغاوش يتناولوه الوليدات تقدروا تطحنوه ليهم، ياخذوه على شكل عصير او طحنوه مع هذا الماء وياخذوه، هو كيجي المذاق ديالو حلو. وكنعرفوا الدراري الصغار كيعجبهم الحاجه اللي حلوه. وان شاء الله بالسلامه والصحه والعافيه للجميع، والله يشافي الجميع يا ربي. وانا غير بغيت نشارك معكم هذه الوصفه هذه اللي هي يعني وصفه مضمونه وانا كنديرها دائما. ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر في الكومنتير او في التعليقات. وقبل ما نخليكم كنقول لكم شكرا بزاف لكم على المتابعه ديالكم للفيديو، شكرا لكم على الانضمام للقناه، وشكرا لاي حد يلا كيدخل القناه. كنقول لكم ما تنساوش الاشتراك وديروا سبسكرايب ولايك باش يوصلكم كل جديد، فعلوا الجرس. وشكرا لكم كاملين اخوتي، ونخليكم دابا ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.